بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني عليك. ايوه الله ايه شيخ محمد ما شاء الله. خلاص المكتوب مبين من عنوانه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. الله يا شيخ محمد. نعم يعني الله من البداية كده، يعني من البداية. نعم يا محمد. نعم. مهلك علينا. وقال الحمد لله. يا عيني. الحمد لله. الله. مهلك الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الله. يا عيني عليك. يا عيني عليك. الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. الله. جل الصانع. شيخ محمد. عجيب. جل الصانع. نعم. هدف هذا جول هذا هدف. جل الصانع. الله عليك. ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. يا عين. الله. نعم. جل الصانع. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت الله. ما شاء الله. قالت نملة. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. نعم. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا
نعم. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. يا عين يا عين. الله عليك. الله الله الله. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه الله عليك. أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. الله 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 جل الصانع. فمكث غير بعيد. يا عين يا عين. فمكث غير بعيد. الله الله. فمكث غير بعيد. الله. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. يا عين. فمكث غير بعيد. كمان. فمكث غير بعيد. الله. يا عين يا عين. فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ. الله. وجئتك من سبأ بنبأ. وجئتك من سبأ بنبأ. وجئتك من سبأ الله. بنبأ. الله. وجئتك من سبأ بنبأ يقين.